نسيوا لما احنا ابتدينا كانوا مش لابسين هدوم، العيال كبرت علينا والشمال عاملين نجوم. نسيوا لما احنا ابتدينا كانوا مش لابسين هدوم. النهارده معانا تمساح الفن، النهارده معانا عندليب الصعيد، النهارده معانا تمساح نزل البحيره خلى الرايق عكر، النهارده معانا ومعاكم عملاق كبير فكرنا باجمل المطربين في بلادنا، الناس الجميله اللي رحلت عنا، فكرنا بالمرحوم محمد العجوز، ماشي على نفس مدرسه المرحوم محمد العجوز، معانا ومعاكم الفنان الجميل الموهوب العبقري اشرف الخزامي، اشرف الخزامي حاليا محطم مطربي ومهرجانات وجه بحري. اللي بيسرقوا أغانيه سرقوا كثير من أغاني العملاق الفنان أشرف الخزامي، من بعض الأغاني والكلمات اللي من تأليفه اللي سرقوها فنان كبير سارق منه أغنية من تأليف وكلمات ابن بلدنا الجميل أشرف الخزامي، فنان موهوب في كل المجالات، في الفرحة موجود وفي الإنشاد الديني موجود، فنان متميز جدا. نرجع للأغاني اللي بتسرق منه، إداء إلى كل مطربين الأغاني الشعبية بجمهورية مصر العربية اللي بياخدوا الأغاني بتاعتنا وبيتشهروا بيها على قفا فنانين الجمال، مثل الفنان اللي تنهب حقه من الفنان رضا البحراوي، فناننا العملاق أشرف الخزامي صاحب أغنية العيال كبرت علينا والشمال عاملين نجوم. نسيوا لما احنا ابتدينا كانوا مش لابسين هدوم، والله حرام وأكبر حرام تاخذوا أغاني الفنان أشرف الخزامي وتتشهروا بها على السوشيال ميديا وتجيب معاكم تفاعلات ومشاهدات عالية، ونسيتوا حق الراجل ده أنه هو صاحب الأغنية. الفنان أشرف الخزامي لياليه من أجمل الليالي في خط الصعيد، شغله بيختلف عن باقي الفنانين لأنه واخد نفس طباع العمام اللي علموه ورحلوا عن عالمنا. ومن أجمل ما غنى العيال كبرت علينا والشمال عاملين نجوم، نسيوا لما احنا ابتدينا كانوا مش لابسين هدوم. خدها المطرب الشعبي رضا البحراوي وغير بعض الكلمات وحققت معاه نجاح كبير، ونسي أني صاحب الفضل بعد ربنا هو الفنان أشرف الخزامي. كل التحية لأخونا وحبيبنا الفنان الجميل المحترم أشرف الخزامي، وربنا يعلي مراقبك كمان وكمان يلي رافع راسنا ومعلي رايتنا. الفنان أشرف الخزامي فنان متواضع جدا جدا، فنان الغلابة، الفنان أشرف الخزامي فنان البسطاء، الفنان أشرف الخزامي محبوب الجماهير، الفنان أشرف الخزامي ابن البلد، الفنان أشرف الخزامي حبيب الحبايب، الفنان أشرف الخزامي جابر للخواطر. ألف تحية ليك يا فنان. كان معكم الحاج ربيع أبو خشبة من مركز ومدينة إسنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.